أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب، ولا سمعك قد صم؟ أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم؟ وحتى ما تجافيك وإبطاء تلافيك طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولا فما تقلق من ذا، وإن أخفقت مسعاك تلظيت من الهم، وإن لاح لك النقش من الأصفر تهتش، وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم. تعاصي الناصح البر وتعتاص وتزور وتنقاد لمن غر ومن مان ومن نم، وتسعى في هوى النفس وتحتال على الفلس وتنسى ظلمة الرمس ولا تذكر ما ثم. ولو لاحظك الحظ لما طاح بك اللحظ، ولا كنت إذا الوعظ جل الأحزان تغتم. ستذري الدم لا دمع إذا عاينت لا جمع، يقي في عرصة الجمع ولا خال ولا عم. كأني بك تنحط إلى اللحد وتنغط، وقد أسلمك الرهط إلى أضيق من سم. هناك الجسم ممدود ليستأكله الدود، إلى أن ينخر العود ويمسي العظم قدرا. ومن بعد فلا بد من العرض إذا اعتد، صراط جسره مد على النار لمن أم. فكم من مرشد ضل ومن ذي عزة ذل، وكم من عالم زل وقال الخطب قد طم. فبادر أيها الغمر لمن يحلو به المر، فقد كاد يهل عمر وما أقلعت عن ذم. ولا تركن إلى الدهر وإلا وإن سر، فتلفى كمن اغتر بأفعى تنفث السم. وخفض من تراقيك فإن الموت لاقيك، وسار في تراقيك وما ينكل إن هم. وجانب صعر الخد إذا ساعدك الجد، وزم اللفظ إن ند فما أسعد من زم. ونفس عن أخي البث وصدقه إذا نث، ورم العمل الرث فقد أفلح من رم. ورش من ريشه انحص بما عم وما خص، ولا تأس على النقص ولا تحرص على اللم. وعاد الخلق الرذل وعود كفك البذل، ولا تستمع العذل ونزهها عن الضم. وزود نفسك الخير ودع ما يعقب الضير، وهيئ مركب السير وخف من لجة اليم. بذا أوصيك يا صاح وقد بحت كمن باح، فطوبى لفتى راح بآدابي يأتم.